ابن مصلح الزهراني رحمه الله شكل مع الغويد الغامدي ثنائي مرعب في ساحات العرض الجنوبية، لكن محمد بن مصلح يتميز أولا بحنجرة ذهبية، فتسمع القصيدة منه يا إخواني والله أنك تضرب. وأنا إن شاء الله في نهاية السنابات هذه بنزل قصيدة له تكلم فيها هو عن الموت. ابن مصلح الله يرحمه يكاد يكون فاصل بين الشعراء القدامى اللي ما كانوا يهتمون تقريبا في جمالية القصيدة والشعراء اللي بعده اللي استلهموا سيرته. مثلا يقول في بيت له يفرش العبد الله البيضاني: أنا شفت الحياة جا في دلعمة من نصوب تراك أعمامنه. في يقول عبد الله البيضاني: لا تخلي ذهابك في دلعمة وان ضحك بك تراك أعمامنه. طبعا هذا شاهد بسيط ولا شواهد كثير. هذا البدع اللي بدع ابن مصلح قاله زمان، ممكن تلقى شعراء من الجيل التالي يعني انفتحت أبواب الشعر في وجيههم وما يقدرون يجيبون بيتين بهذا الفن وشخصية بن مصلح فوق منصات ساحات العرضة تكاد تكون حادة بعض الشيء، لكن يختبئ خلف ذلك شخصية جميلة جدا تظهر في قصائده مرهفة الإحساس. بن مصلح كرموه زهران قبل فترة وحضر حفل تكريمه شاعر بالحارث مصلح بن عياد. مصلح بن عياد قال قصيدة في حفل التكريم أفرد عضلاته فيها. مصلح بن عياد الحارثي تفرعن في هذه القصيدة بكل ما تعنيه الكلمة، والجميع الجوانب الشعرية والفنية والجمالية اكتملت في قصيدة مصلح بن عياد. أولا حبك القصيدة وسبكها، وأنا بجي على أبيات منها إن شاء الله لأنها مناسبة جدا في هذا الموقف. الأمر الثاني قصيدة طربية من الدرجة الأولى. بن عياد وفق في اختيار البحر اللي كتب عليه القصيدة، واهتمام الشاعر بالجرس الموسيقي للقصيدة هذا شيء جميل، ولا لا ليش سموه صناشة العرب. كذلك شخصية مصلح بن عياد نفسه وركزته عند الميكروفون عامل مساعد ومهم جدا في إنجاح القصيدة. وأي شاعر ثاني حتى كلامه عند أي شاعر كلامه عند الميكروفون مهم. بعضهم قصيدته جدا جميلة لكن يميتها بإلقائه وهذا خطأ. بعدين أنا لاحظت حاجة في الشعار بالحارث، ناخذ على سبيل المثال سعيد بن هضبان في العرضة ومصلح بن عياد ناخذه في القلطة. بجانب شعرهم تحس انهم شيوخ وجيهم بادية رجال عليهم كلام. بعدين مصلح بن عياد لفت الأشناب جاك الشعر يكمن في خصلة الشعر هذه. مبارك بو علاج كان عنده شنب نصافر الله انه لرقبته، وكان شاعر قوي، فبقى يوم من الايام الى هنا ممكن الى نص خده يعني. فحاضاه بن ثائب في النماص قال: وين راح الشنب يا ابو شنب؟ بعد ما بقى من شنب مبارك بو علاج خفت نجمه الشعري، والمتابع لساحات العرضة يعرف وش اقول. الله في الامر يعني في غاية الخطورة يا ابو علاج. فإنما الشعار بالأشناب ما بقيت فإنهم ذهبت أشنابهم ذهبوا. طيب نرجع لقصيدة مصلح بن عياد في بن مصلح الزهراني. بسم الله الرحمن أسمي واشرح عما بصدري واتكلم وافرح في حفل أبو نايف عريب المنسب الشاعر المبدع محمد مصلح. محمد بن مصلح الزهراني شاعر ورجل وفي خير ومنصح. الله من يوم بدا في سربه والزير ينقع والمحدي يردح. والله اليوم انه نزل في العرضة انه يداوي له كبود ويجرح، ما كنه الا عايم في غبه سباح يوم ان الردي ما يسبح. سلام يا زهران واحد واحد يا كاسبين المدح للي يمدح، يطيبكم يا ويكم من عزوه يوم سبار المبادي يبرح. ومن كل في ضلال ذراعه والقوم ذا يهجد وهذا صبح، يوم الفقر والجوع والمذله والمال قله والمزاهب تفضح. الضيف يلقى عندكم معجوبه سمن وعسل ومهيل ومفطح، والجار يلقى عندكم تقديره من حيث ما يسرح حلاله يسرح. دخيلكم يمسي ويصبح وامن يحوفه الديان ولا يسمح، والخصم يلقى عندكم ما يكره يضيع ما بين المغالط والصح. واللي يعاندكم يبيح عناده يبيع ولا يشتري ما يربح، نقالة البندق نهار البندق يوم ذا يمنع وهذا يذبح. لو من جيش الترك دق طبوله عرمرم مثل الجراد الممرح، أمست جيوش الترك مثل الحرة واصبح محل الترك قاع صح. يقول أمست جيوش الترك مثل الحرة واصبح محل الترك قاع صح. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم. هذا البيت إبداع من ابن عياد. واصبح محل الترك قاع صح. كيف أصبح ومن اللي خلاه قاع صح؟ هذا أسلوب بلاغي وحتى يعتمده القرآن. يقول الله سبحانه: فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. من الطائف اللي طاف؟ هذا أخفاه الله. لكن ابن عياد في البيت اللي بعده قال: قمت عليه القومة المشهورة أمسى على حد البلاد والأصبح. وهذه إضافة ارتآها ابن عياد جميلة، لو خلاها على أخفاء الفاعل كانت تجمل في نظري.
حول هذا المعنى يقول محمد بن حوقان في بني عمرو. بني عمرو كمان حصلت بينهم معركة مع الترك في جبل المطلع وانتصروا انتصار عظيم. يقول بن حوقان في أبيات عرضه يوصف جبل المطلع، يقول: يا جبل يستوقف الناس من كبره، عسكر بهالة تراك في الزمن الماضي، يحسبونه منتزه يشرح الخاطر، لكن صار الهم قابر جماعية. ونختم قصيدة بن عياد ببيتين ثلاثة، يقول: أنا شلوي وناصري بن يوسي، جني هواجيس الضماير طفح بعي بن الحارث، وانا خادمهم خدمة شرف ما هي بخدمة مسرح، في ماقف كل يمثل ربعه، يقولها من جد ولا يمزح، لا خارف اللي ما يثمن هرجه، والهرج لا منه كثر ما يصلح. صلى الله وسلم على سيدنا عداد من صلى وصام وسبح. اخلف وعدنا بالله يا موت لا تعجل على الوجه البادية، بالله يا موت لا تعجل على الوجه البادية. أنا لا عشت من بعد المطالي جروحي كيف تهنى. من يقعد معه الله أكبر وهو مفلحه. أنا لا عشت من بعد المطالي جروحي كيف تهنى، ولا لا مت قدام المطالي موتي يهتنى، ولا لا مت قدام المطالي موتي يهتنى.